تشوف صاحبك ياكل في تريحه وانت قاعد تتفرج، ماكش راجل. يعني كيفاه؟ الغالب. كيف انت قبلت على روحك الدور متاع ماكش راجل، ما تجيناش من بعد تهبط لنا des vidéos تحب تاكد لنا فيه باللي انت راجل. اسمع، اقل من 7 راني ما نضربش، زوز ولاد راني ما نجمش نتصرف جمل، المخرج يعرف انا شنو نجم نعمل فيهم. يز يا باندي، قالوا اقل من 7 ما تضربش. والله خوفتنا خوفتنا، مش normal. والله انا حبيت نضربه. تفرج حتى من صاحبه وصور وقال لك عنده ساعة وهو يقنع فيهم باللي هو مضاربي ومش normal. و normal تمشي تخون صاحبك مع صاحبته تو انت. صفر على حاجتك ناخذوها لك، هلا غالب. اسقط خلق ربي هما هذو. ها؟ المالي ماجي للسدره اسكندر ولا بيه. بابا سيدي، شنو دورك في رمضان؟ مانيش راجل وطحان واموري مريقله يا بابا. تعجبني عندي برشا وحبيت نخرج معاه. ماكش خايف منه؟ كي جيت باش نخاف منه ما نقولكش على بلاصتو نهار اللي مشيت ولقيته طفل. باهي، قبلت الدورة ذي ومش مشكل، مش مشكل نعديوها، اما كيفاش يا خويا قبلت على روحك انك تكون قحاف تقحف الطفلة صاحبي؟ تحشمش على روحك. الفلوس الكل اللي صرفتهم في ال iced latte. عندك شي فلوس خاصة essence باش نجمو ندور؟ يا ولا حوال، انت ظاهر فيك حتى الدور قحفت ولحست الكل يا صاحبي، قحاف ومكش راجل وطحان. كيفاش قبلت على روحك الدور هذا صاحبي؟ باهي مش مشكل، au moins من بعد انت ما تجيش تهبط des vidéos تبدا تفلم علينا صاحبي وراني باندي ونخلة ونعملها الدنيا الكل. هبط فيديو simple قل لهم راني قبلت على روحي الدور هذا رغم الظروف ورغم الامور هذيا، وراهو juste تمثيل وبر على روحك.